السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة لطريقة عمل شال مميز وجديد وحصري، وأتمنى يا رب إن هو يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرة الشال النهاردة اللي معانا هيكون سهل جدا وبسيط لكن جميل جدا وجديد ومميز. هستخدم معاكم خيوط برنسس زي ما احنا شايفين، ودي خيوط شنجام ملونة. انا عجبني اللون ده جدا، اتمنى طبعا ان هو كمان يعجبكم. الشلة دي بيكون فيها 200 جرام، وزي ما احنا شايفينها 400 متر. هو خيط تركي، ده رقم الكلر، لا رقم اللون، وده رقم اللوت اللي تحت ده 5382، ورقم اللون 5568. بالنسبة طبعا للتعليمات بتاعته، هو طبعا بيقول لي انه اكليريك 100%، معنى كده ان نسبة الوبرة فيه مش هتكون عالية قوي. عندك هنا الابرة، بالنسبة لابرة الكروشيه هتكون 5 ملم، وابرة التريكو 6 ل 7 ملم. انا احيانا بشتغل يا بنات بابرة رقم 4، بس مفيش مشكلة، مش لازم رقم 4 النهاردة، نجيب رقم 5. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين بجيب الخيط بنسحبه من الداخل او من الخارج، بس طبعا الاسهل ان احنا نسحبه من الداخل. بجيب في البداية بسيب مسافة من الخيط، وابتدي على 2 من الاصابع اكون دائرة سحرية. هبتدي الف الخيط بالشكل ده وارجع تاني للخلف واجي تاني للامام. الخيط ما بجيبوش جنب بعضه، بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس. الخيط معانا النهارده هو مش متوسط السمك، هو مائل للسميك يا بنات، او يعتبر سميك يعني لحد ما. وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. هدخل بقى، دي ابرة رقم 5 ملم زي ما طبعا موجود عندي، بس انا بشتغل بردك يا بنات بنفس الابرة رقم 4، يعني ممكن تبتدي معايا برقم 4. بدخل تحت الحلقة الاولى، انا هنا اتكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الاولى وبكون فوق الحلقة التانية، اسحبها من تحت الاولى زي ما احنا شايفين، الف ايدي الناحية التانية واخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة. هبتدي طرف خيط البدايه اللي هو الصغير دوت الغير مرتبط بالشله بسيبه، بس مش بشتغل بيه، بس بحافظ عليه عشان يقفل الدائره السحريه في النهايه. اما طرف الخيط المتصل بالبكره او الشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. طب اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها بسم الله الرحمن الرحيم. كده بكون عملت سلسله. السلسله دي بتقوم معانا بدورين، الدور الاول شكرا هي عملته، الدور التاني هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى. غرزتنا الاولى او غرزتنا اللي احنا بنشتغل بيها عامه في الشال كله هما غرزتين، غرزه الحشو وغرزه العمود ب2 لفه. طيب ارتفاعنا لغرزه العمود ب2 لفه بتكون 4 سلسله. طيب السلسله دي بعتبرها جزء من الارتفاع، اذا فاضل لي 3 سلاسل مكملين للسلسله دي يبقوا 4 سلسله. 1 2 3، عفوا بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بيبقى عندنا هنا 1 2 3 1 2 3 4. في نفس الفراغ هشتغل كمان عمود ب2 لفه. طيب بنشتغل العمود ب2 لفه بشكل طبيعي ازاي يا بنات؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف 1 2. معنى انك تلف الخيط على الابره مرتين، اسم العمود نفسه بيقولك تشتغل ازاي. بدخل داخل الدائره السحريه، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 1 2 3 4. بلف الخيط واخرج من حلقتين، هتبقوا معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده كونت مجموعة او زاوية. تمام يا بنات؟ باخد بقى 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، وهرجع تاني. احنا طبعا الزاوية الاولى هنا كانت مكونة من من 2 عمود ب2 لفة. هروح تاني داخل الدائرة السحرية واشتغل 2 عمود ب2 لفة، 1 2 لفة، وبدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، كمان عمود ب2 لفه. الدائره السحريه واسعه ومش عارفه اشتغل، بشد خيط البدايه شويه، بخلي سنتر او مركز دائره على قد الحجم اللي انا محتاجاه. 1 2 3 سلسله، وتاني في نفس الفراغ بكون كمان 2 عمود ب2 لفه، 1 2. كده كونا كام مجموعة يا بنات؟ مفروض في اول سطر عندي بكون 4 مجموعات، كده 1 2 3، يبقى فاضلي كمان مجموعة. 1 2 3 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ 2 عمود ب2 لفة، 1 2. كده بعد ما خلصنا خلاص الشغل بتاعي او السطر الاول بتاعي بالشكل دوت، خيط البداية ببتدي بقى اشده
بالشكل ده. وبإبرة التنظيف في النهاية خالص بخيطه ايه داخل الغرز. كده قفلنا السطر الاول. طيب السطر التاني بيكون شغله معايا ايه؟ بيكون كله بغرزة الحشو والسلسلة. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو. ابرتنا دي طبعا مش محتاجينها، بس نبعدها عن الشغل هنا. هدخل فوق اول غرزة. وازاي بشتغل غرزة الحشو بقى؟ فوق اول فراغ بشتغل غرزة حشو بالشكل ده، وبعديها سلسلة، واروح في الفراغ اللي بعده رقم 2 بشتغل غرزة حشو. ازاي بشتغل الحشو؟ بيكون عندي على الابرة في حلقة، بدخل فراغي تحت، بيكون عندي ايه تحت الضلعين الامامي والخلفي، اسحب الخيط واخرج. بيكون معانا حلقتين على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين. فوق الثلاث سلاسل بشتغل 3 سلاسل زيهم. لكن انا هنا اشتغلت ايه يا بنات؟ فوق العمودين اشتغلت فوق العمود حشو، وما بين العمود والعمود سلسلة، ورحت في العمود التاني اشتغلت حشو. تمام. 1 2 3. هروح فوق العمودين، هشتغل فوق العمود الاول حشو 1 سنجل كروشيه، تشين، سلسلة، واروح فوق العمود رقم 2 واشتغل غرزة حشو فوق الثلاث سلاسل، 3 سلاسل زيهم، 1 2 3. بروح بقى للعمودين حشو سلسلة حشو حشو سلسلة، واروح للعمود التاني حشو. 1 2 3. نروح لاخر عمودين ب2 لفة حشو سلسلة. الحشو التانية هكون فين بقى؟ لان انا اول عمود عندي مجرد سلاسل، في اخر سلسلة ارتفاع 1 2 3 رقم 4 باخد منها، بصوا، حلقتين على الابرة. الحلقة بتكون حلقة تحت الابرة، والاتنين التانيين بيكونوا على الابرة، واشغل غرزة الحشو ايه بتاعتنا زي ما احنا شايفين. طبعا شكل الشال بيكون زي ما احنا شايفينه كده. هيكون عندي 3 جوانب، جانب كده وجانب من هنا وجانب من هنا. تمام يا بنات. السطر اللي جاي بنشتغل بردك بالعمود ب2 لفة. هيكون سطر بنشتغله بغرز الحشو، وسطر بنشتغله بغرز العمود ب2 لفة. السطر اللي جاي هبتدي هشتغل فين؟ مش هشتغل فوق الحشو دي، ولا هشتغل فوق الحشو التاني، هشتغل فوق السلسلة. طيب هلف شغل الناحية دي كده، هرتفع سلسلة واحدة بس عشان اعرف اتحرك. هسيب غرزة الحشو الاولى واروح للسلسلة اللي ما بينها وبين غرزة الحشو التانية، وامشي بغرزة منزلق بالشكل ده. انا محتاجة اشتغل فين؟ عند السلسلة اللي موجودة ما بين غرزتين الحشو زي ما احنا شايفين. ابتدي تاني ارتفع 1 2 3 4، وبعتبره اول عمود ب2 لفة معايا، وفي نفس الفراغ بشتغل كمان عمود ب2 لفة كمان. كده ببتدي اكون الزاوية اللي بتكون على الجانب اليمين. اشتغلت 2 عمود ب2 لفة، هاخد 3 سلاسل، 1 2 3، كمان في نفس الفراغ 2 عمود ب2 لفة اللي هو فوق السلسلة يا بنات. 1 2 بالشكل دوت. اشتغلت زاوية زي ما احنا شايفين. طيب هروح اشتغل فين دلوقتي؟ شايفين بردك انا بسيب بقى ال3 سلاسل دول، واروح هسيب الحشو دي فوق السلسلة اللي ما بين الحشو والحشو. الفراغ ده يا بنات هنا حشو سلسلة حشو. هروح بقى الف الخيط مرتين. هنا مش هاخد 3 سلاسل فوق ال3 سلاسل دول، انا باخد بس في الزوايا 3 سلاسل. هنا عندي دي زاوية هاخد فوقيها 3 سلاسل. تمام. نركز مع بعض عشان ايه الشال فكرته حلوة جدا. هروح بقى فوق السلسلة واشتغل 2 عمود ب2 لفة، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. طيب هنا بقى بعتبرها زاوية في وسط او منتصف الشال. هرتفع 1 2 3، وفي نفس الفراغ كمان 2 عمود ب2 لفة. يبقى احنا اشتغلنا فين؟ فوق السلسلة اللي في كل زاوية موجودة عندي. 1 2 كمان 3 سلاسل، 1 2 3، وكمان 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2. بقى احنا كده ما اشتغلناش سلاسل صحيح ما بين المكان دوت والمكان ده، لكن عندنا اشتغلنا مجموعة اعمدة طبعا ادتنا الاختلاف في العدد اللي احنا طبعا المفروض بنشتغل. هنا بردك مش هاخد بعد المكان دوت سلاسل، هروح اعمل زاوية تاني مكونة من 2 عمود 3 سلاسل، 2 عمود 3 سلاسل، 2 عمود بلفة مباشرة بدون اي سلاسل. بسيب ال3 سلاسل، بسيب الحشو الاولى وبسيب الحشو الاخيرة، وباجي في المنتصف هنا فوق السلسلة
اكون الزاوية رقم 2، والزاوية رقم 2 بيكون فيها 3 مرات 2 عمود بلف، وما بين كل 2 و2 في 3 سلاسل مسافة، 1 2 3 سلسلة، 1 2 3 1 2 3 سلاسل، 1 2 3 كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 بالشكل ده. هنروح بردك لفين؟ مش هاخد سلاسل في المكان ده كمان، انا كده كملت 1 2 3 مرات 2 عمود بلف، ما بين كل 2 و2 في 3 سلاسل، يعني مرتين 3 سلاسل. بلف الخيط على الابره وبسيب الثلاث سلاسل اللي تحت، وبسيب الحشو الاولى والحشو الاخيره، وباجي فوق السلسله هكون 2 عمود ب2 لفه، 3 سلسله، 2 عمود ب2 لفه، 1 2 1 2 3 كمان 1 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طبعا شكل الشال هيبتدي يتكون معانا بالشكل ده. السطر اللي جاي بيكون غرز حشو، برتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية، فوق اول عمود بشغل غرزة حشو وسلسلة، وفوق العمود التاني بشغل غرزة حشو، 3 سلاسل، هاخد فوقيهم 3 سلاسل، 1 2 3. نركز بقى في الجزء اللي جاي ده يا بنات. عندي هنا فوق ال3 سلاسل خدت 3 سلاسل خلاص، هنا عندي 1 2 عمود، وهنا عندي 1 2 عمود، الاتنين ايه مجتمعين مع بعض ايه في عند الفراغ ده. هسيب اول عمود واروح لتاني عمود هنا اهو، بشتغل غرزة حشو، ما ننساش سبت اول عمود ما اشتغلتش فيه، وفوق الفراغ ده باخد سلسلة، وفوق العمود اللي جنبه على طول هشتغل كمان غرزة حشو. العمود التاني بتجاهله، يعني انا بتجاهل عمود من على اليمين وعمود من على اليسار، 3 سلاسل، 1 2 3، وهنلاقيهم بردك فوق 3 سلاسل، وبالاضافة كمان للعمود ده. عندي هنا يا بنات زي ما احنا شايفين عمودين، العمودين دول هيكونوا العمودين اللي في المنتصف من التلاتة كده، 2 2 2 تمام، دول اللي في المنتصف. بشتغل فوق العمود الاول حشو وسلسلة، والعمود التاني كمان حشو، كمان 3 سلاسل، 1 2 3. هيقابلني هنا بردك زاوية زي ما احنا ايه عملنا هنا بالظبط. هسيب العمود الاول، هسيب العمود الاخير، هاجي عند العمودين اللي جنب بعض دول هشغل حشو سلسلة، واروح للعمود اللي بعده حشو، هلاقي ال3 سلاسل فوقيهم 3 سلاسل، 1 2 3. طبعا العمود دوت احنا سيبناه. هلاقي العمودين اللي في منتصف المجموعات اللي هما ال3 2 2 2 دول اللي في المنتصف، بشتغل حشو سلسلة حشو، واكرر اللي عملته على اليمين هو اللي بعمله على اليسار. طيب بنعمل ايه هنا فوق ال3 سلاسل؟ 1 2 3. عندي هنا مجموعتين، بسيب اول عمود واخر عمود، وفي المنتصف الاتنين بشتغل عليهم حشو سلسلة حشو، حشو سلسلة حشو. طيب هنا بسيب العمود الاخير طبعا 3 سلاسل، 1 2 3. هتقابلني اخر زاوية، وطبعا بسيب ال3 سلاسل تحت ال3 سلاسل التانيين، العمودين اللي في الاخر حشو سلسلة، اخر سلسلة ارتفاع 1 2 3، ودي رقم 4، بدخل اشغل فوقيها غرزة حشو. كده شكل الشال ابتدى يتكون معايا. هو ده بيكون شكل الشال يا بنات في النهاية، بيكون بالشكل دوت، دي بتكون جانب وده بيكون جانب وده بيكون جانب. هو مش واخد الشكل المستطيل ومش واخد الشكل المثلث، واخد شكل جديد، والفكرة عجبتني جدا وحبيت ان احنا نطبقها مع بعض، وحبيت البنات يعني يرتدوه السنة دي ان شاء الله، ويكون فكرة جميلة عليهم بإذن الله. السطر اللي جاي برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. انا عايزة امشي بمنزلقة، بسيب الحشو الاولى والحشو التانية فوق السلسلة يا بنات، بمشي بغرزة منزلقة، ومن المكان ده برتفع 1 2 3 4، وابتدي اكون اول مكان او زاوية موجودة عندي في السطر رقم 5. كده اشتغلت عمود ب2 لفة، كمان في نفس الفراغ عمود كمان،
3 سلاسل، 1 2 3، وفي نفس الفراغ 2 عمود ب2 لفة كمان. يبقى كده الزاوية اللي على اليمين كده 1 2. الاماكن اللي بشتغل فيها بقى السطر دوت هي الاماكن اللي بتكون فوق السلسلة اللي ما بين كل 2 حشو. طيب هنا اشتغلت ايه فوق الحشو دي اهو. انا ما باخدش بقى السلاسل فوق السلاسل التلاتة، بروح مباشرة لفين؟ انا عندي هنا اهي حشو سلسلة حشو، هسيب الحشو والحشو وهروح فوق السلسلة، هكون زاوية مكونة من 2 عمود 3 سلاسل 2 عمود. ال3 سلاسل بناخدها فين؟ داخل الزوايا بس يا بنات. 1 2 1 2 3، كمان مرة 1 2. بالشكل دوت كونا زاوية 2. هنا بقى انا هروح لفين؟ السلاسل اللي هتقابلني بقى بعد السلاسل التلاتة هتقابلني الزاوية اللي هي في منتصف ال3 مجموعات، بكون فيها زاوية مكونة من 3 مجموعات بردك، يعني 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، يعني 6 عمود بلفة ما بينهم كل 2 3 سلاسل. بسيب الحشو وبدخل فوق السلسلة، اكون بقى 2 عمود 1 2 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 3 سلسلة 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. يبقى 2 3 سلاسل 2 3 سلاسل 2. هروح بعد كده المكان اللي جاي دوت هو فوق الحشو سلسلة حشو، هو مش زاوية ولا حاجة يعني مش زاوية في المنتصف، فبشتغل عليه 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة، يعني كأني بنشتغل ايه مرة واحدة زي دي. يبقى كده مرة واحدة كده مرة واحدة كده اشتغلنا زي ما احنا شايفين عندنا زاويتين مرتين اهي. يعني بصوا يا بنات اقصد ان دي زاوية فوق ال3 سلاسل، دي زاوية، هنا زاويتين في المنتصف، دي هتكون زاوية واحدة. 2 عمود ب2 لفة 1 2. شغلي في الشال كله بالعمود ب2 لفة. لو سمعتوني قلت العمود بلفة ما يعني ما تفهمونيش غلط انا بس عشان بشتغل بيه كتير. 1 2 3، 2 عمود ب2 لفة، عمود ب2 لفة 1 2. طيب الفراغ اللي جاي بقى هتبصوا تلاقوا ان هو فين، ما باخدش سلاسل يا بنات ما بين كل مجموعة ومجموعة، نلاحظ التعليمات دي كويس. هروح بقى فين؟ انا عندي هنا المكان اللي هنا فوق السلسلة دي حشو سلسلة حشو، بروح فوق السلسلة ابتدي اشتغل. السلسلة دي هتلاقوها فوق المجموعة رقم 2، يعني في منتصف ال3، يعني بكون فيها زاويتين، فيها 2 عمود ب2 لفة 3 سلسلة 2 عمود ب2 لفة 3 سلسلة 2 عمود ب2 لفة كمان 3 سلسلة، يعني 6 عمود ب2 لفة ما بين كل 2 و2 3 سلسلة. كده مجموعة دي رقم 2 1 2 3 سلسلة، واخر مجموعة مكونة من عمودين 1 2. طيب هنروح بقى للمجموعة اللي جاية. بصوا يا بنات شكل الشال كل ما بيكبر بيبقى في منتهى الجمال والروعة، ومع الخيوط الشنجاه كمان بيكون حلو جدا جدا جدا. بلف الخيط مرتين. هنا بقى بيكون عندي زاوية عادية ودي كمان بتكون زاوية عادية، يعني بشتغل 2 عمود ب2 لفة 3 سلاسل 2 عمود ب2 لفة، هنا كمان 2 عمود ب2 لفة 3 سلاسل 2 عمود ب2 لفة. فوق كل سلسلة منهم بشتغل بنفس الطريقة زي ما اشتغلت ايه الاتنين الاولانيين. هكمل وارجع لكم. السطر اللي جاي بيكون بغرز الحشو، برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية كأني بكرر السطر اللي هو اللي فين يا بنات اللي قبل اللي فات. بدخل اشتغل حشو سلسلة وفوق العمود التاني حشو 3 سلاسل فوق ال3 سلاسل 1 2 3. طيب هنا هلاقي ايه 2 مع بعض في جانب واحد، صحيح دي مجموعة ودي مجموعة من نفس الزاوية، لكن هنبص نلاقي ان المجموعة اللي على اليسار دي اجتمعت مع المجموعة اللي على اليمين من الزاوية دي،
يبقى بسيب الثلاث سلاسل وبسيب اول عمود من هنا واخر عمود من هنا، وفوق العمودين دول بشتغل حشو سلسلة بتكون فوق الفراغ نفسه، وحشو في العمود اللي بعده. عندي 3 سلاسل، 1 2 3. خلاص بسيب الثلاث سلاسل. هنا بردك هلاقي المجموعة اللي جاية دي اخر مجموعة من هنا اجتمعت مع المجموعة التانية، بسيب اول عمود واخر عمود، بروح فوق العمود رقم 2 من هنا حشو وسلسلة قبل ما اروح لرقم 1 من المجموعة التانية، وحشو في العمود الذي يليه يعني مباشرة. هنا هلاقي 3 سلاسل، 1 2 3. هنا بقى الاقي ايه؟ المجموعة اللي عندي دي هي المجموعة في منتصف التلاتة، دي مجموعة ودي مجموعة ودي اللي في المنتصف سنتر المجموعات عندي. بشتغل فيها ايه؟ حشو سلسلة حشو على العمودين اللي جنب بعض على طول، لان هي كده كده هتلاقوها هي في منتصف يعني ايه؟ سنتر المجموعة. 3 سلاسل، 1 2 3. وهي انا قلتها على طول مباشرة، هي مش محتاجة حفظ خلاص. فوق الثلاث سلاسل بنشتغل 3 سلاسل. طيب المجموعة دي الأخيرة اللي عندي مجتمعة مع المجموعة الأولى، هنا بسيب أول عمود منهم، بسيب آخر عمود منهم، والعمودين الملاصقين لبعض بشتغل عليهم حشو سلسلة حشو. 1 سلسلة 1 حشو. عندي 3 سلاسل بردك، هي 3 سلاسل فوقيها. هلاقي بردك المجموعة اللي جاية دي، احنا طبعا السلاسل فوق السلاسل، المجموعة دي ملاصقة للمجموعة دي، بسيب من هنا أول عمود وبسيب من هنا آخر عمود، والاتنين اللي جنب بعض بشتغل عليهم حشو سلسلة حشو. حشو سلسلة حشو. 3 سلاسل، 1 2 3. ابص الاقي نفسي فين؟ في منتصف المجموعات، ان دي مجموعة ودي مجموعة ودي مجموعة، فبشتغل عليهم على طول بقى الاتنين اللي جنب بعض دول حشو سلسلة حشو في العمود اللي بعده، وبكرر بقى بنفس الطريقة. 1 2 3 سلسلة، هسيب اول عمود واخر عمود، وفي العمودين اللي في المنتصف بشتغل حشو سلسلة حشو. 1 2 3. هنا بردك المجموعة بسيب اول عمود واخر عمود، بشتغل في الاتنين اللي جنب بعض حشو سلسلة حشو. 3 سلسلة، واخر عندي عمودين بشتغل فيهم حشو سلسلة، وفوق رابع سلسلة ارتفاع اهي الحشو الاخير. سطر الحشو عندي هو اللي دايما بيبين لي شكل الشال بتاعنا. بصوا الشال بيكبر حجمه بسرعة جدا زي ما احنا شايفين، يعني مباخدش مننا وقت ولا مجهود ولا خيوط كتير. السطر اللي جاي بنشتغل سلسلة وبس، انا بشتغلها عشان تديني المساحة للحركة مش اكتر، يعني مش ارتفاع لاي حاجة. بسيب الحشو الاولى بروح فوق السلسلة ابتدي امشي بمنزلقة. لازم اشتغل فوق السلسلة يا بنات، تمام؟ عشان نكون ايه دقيقين في شغلنا. ارتفاع 1 2 3 4، بعتبره اول عمود ب2 لفة معايا، بكون زاوية 2 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة 2 عمود ب2 لفة كده. 1 2 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. طيب بناخد سلاسل من فوق؟ لا، في السطر ده ما باخدش سلاسل، وبنفضل بقى نكرر بنفس الطريقه. بصوا يا بنات حتى شكل الغرز بتكون قد ايه جميله، ولسه كمان لما بيدخل تداخل الالوان، البينك مع الكشمير مع اللون اللي هو مقارب للطوبي شويه مع اللون الطوبي نفسه، تحفه تحفه تحفه. مش عارفه تحبوا اللون زيي ولا لا؟ بروح بقى بسيب الثلاث سلاسل وبروح فوق غرزه السلسله دي حشو سلسله حشو، بروح اشتغل زاوية جديدة مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود ب2 لفة كده. 2 3 سلسلة 1 2 3 1 2. هنا بردك هنبص نلاقي الزاوية اللي جاية حشو سلسلة حشو، هي مش زاوية في المنتصف، يعني بردك بشتغل عليها زاوية عادية مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود ب2 لفة. 1 2 1 2 3 1 2. طيب
الفراغ بقى اللي جاي عندي اهو. فين الحشو؟ سلسلة حشو. السلسلة دي فين؟ اهو فوق الزاوية اللي في المنتصف. تمام، اذا بشتغل عليها 3 مرات. 2 عمود ب2 لفة، 3 سلاسل، 2 عمود ب2 لفة، 3 سلاسل، 2 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، بحيث يديني 2 زاوية ب3 مجموعات 2 عمود ب2 لفة. 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود، 2، 3 سلاسل، كمان مرة 1 2. كده خلاص احنا خلصنا كده. اشتغلت مرة 2 3. هتبصوا تلاقوا في كل السطرين بنشتغلهم، يعني بشتغل سطر حشو وبيكون مكمل للسطر اللي انا اشتغلته، والسطر اللي بعده بيكون سطر بالعمود ب2 لفة. لما بوصل لكل سطر، في كل سطر هتزيد معايا عدد المجموعات، وبيكونوا دايما معايا هما الزاويتين، زاويتين بس هم يا بنات. تمام، يعني هنا دي زاوية من 3 مجموعات، وهنا دي زاوية من 3 مجموعات. اما كل الفراغات اللي بتقابلني فوق سلسلة واحدة بتكون زوايا عادية مكونة من مجموعتين، 2 2 2 3، 2 2 2. احنا عندنا هنا اهي بصوا 2 2 2 ودي 3. تمام. طيب عندي هنا في المنتصف بقى انا بيكون عندي هنا دي اهي، بعد ما خلصت الزاوية دي هتبصوا تلاقوا السلسلة دي مجموعة عادية، وفي كمان هنا سلسلة اهي مجموعة عادية، دي هي اللي بتكون زاوية زي دي بالظبط. بنكمل ناخد بالنا كويس جدا. هنا المكان اللي هنا حشو سلسلة حشو، هبص الاقيه في مكان عادي، يعني بشتغل عليه مجموعة عادية. 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود ب2 لفة. 1 2 1 2 3 1 2. الفراغ اللي جاي اهو حشو سلسلة حشو، فينه؟ مش في الزاوية، يعني بشتغل عليه فراغ عادي فوق السلسلة. بشتغل 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود ب2 لفة. 1 2 1 2 3 1 2. طيب الفراغ بقى اللي جاي دوت اهو فوق السلسلة دي، ده زاوية ما بين 2، يعني زاوية اللي بنشتغل فيها 3 مرات كده. 1 2 عمود، 1 2 3 سلسلة، كمان مرة 1 2 عمود، 3 سلسلة، كمان مرة 1 2 عمود. بعد كده الجهة اللي على اليسار هي بكون فيها نفس اللي عملته هنا. فوق الحشو سلسلة حشو هنا اهو، دي بشتغل زي دي 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود. هروح هنا بردك 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود، بروح لأول واحدة 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة. بكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. ده آخر سطر هشغله معاكم بالنسبة طبعا لارتفاعي للشال. طريقة الشال هي بتكون مجرد تكرار، بكرر الخطوات اللي عملناها مع بعض لغاية ما بوصل للارتفاع اللي أنا حباه من الشال. اما اخر سطرين هكمل الجزئية دي وارجع معاكم نشتغل اخر سطرين مع بعض في الشال. برجع لكم تاني. السطر اللي جاي بغرزة الحشو سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، بشتغل حشو سلسلة وهو العمود التاني حشو 3 سلاسل، 1 2 3. خلاص تكرار بقى لخطواتنا هي السطر اللي جاي بردك. لازم اختم كل مجموعة بالحشو اللي فوقيها. المجموعة دي اهو بسيب اول عمود واخر عمود، وفوق الاتنين اللي في المنتصف بشتغل حشو سلسلة حشو سلاسل 3 1 2 3، مجموعتين جنب بعض بشتغل على الاتنين اللي في المنتصف حشو سلسلة حشو
1 2 3 اهو مجموعتين جنب بعض، بسيب اول عمود واخر عمود، وفي الاتنين اللي في المنتصف بشتغل حشو سلسلة حشو 3 سلاسل. دي بقى مجموعة في المنتصف، دي الزاوية، بشتغل على الاتنين اللي جنب بعض على طول. حشو سلسلة حشو 3 سلاسل 1 2 3، بسيب اول عمود واخر عمود وبشتغل على الاتنين اللي في المنتصف الزاوية بتاعتي. حشو سلسلة حشو. فوق السلسلة دي دايما هي بتكون بقى الزوايا عندي لفوق، يعني السطر ده اللي بيحدد لي الاماكن اللي بشتغل فيها. 1 2 3، بنسيب اول اتنين، اول واحد واخر واحد عفوا، سلسلة، وبشتغل في الاتنين اللي جنب بعض. 1 2 3، بسيب اول واحد واخر واحد، بشتغل في الاتنين اللي جنب بعض. حشو سلسلة حشو 1 2 3، بسيب هنا بقى ايه، مش بسيب حاجة هنا، الاتنين اللي في المنتصف بشتغل عليهم على طول. 1 سلسلة 1 حشو 3 سلاسل 1 2 3، وبكرر جهة اليسار زي ما اشتغلت ايه جهة اليمين. اللون بدأ يدخل معانا في اللون اللي هو البنفسج شوية. بكمل بقى الجزء دوت زي ما اشتغلت هنا بالظبط الجزء ده، وارجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هو بيكون السطر الاخير، يعني السطر دوت والسطر اللي جاي بيكون هما اخر سطرين في الشال. اما بقيه طريقه التزايد والارتفاع في داخل الشال هي الطريقه اللي احنا شرحناها مع بعض، بتفضلي تتزايدي وترتفعي بيها لغايه ما بتوصلي للحجم اللي انت حباه من الشال. هرتفع سلسله، همشي بمنزلقه او هروح مباشره، مش بمنزلقه، هروح مباشره في المكان دوت اللي هو فوق السلسله، بشتغل حشو سلسلة كمان حشو في نفس الفراغ، بتجاهل الحشو والحشو. طيب فوق الثلاث سلاسل بشتغل على كل سلسلة منهم غرزة حشو واحد. الزاوية اللي على اليمين والزاوية اللي على اليسار فوق السلسلة بشتغل بالطريقة دي، بيكون في سلسلة في المنتصف، والزاويتين اللي في المنتصف دول بردك بيكون فيهم سلاسل. اما بقية الغرز بشتغل فيها حشو بس يا بنات بدون اي سلاسل. تاني سلسلة حشو وتالت سلسلة غرزة حشو. حابين تشتغلوا من تحت السلاسل مباشرة مفيش مشكلة. هنا عندي زاوية حشو سلسلة حشو، باجي فوق السلسلة بشتغل، لا عفوا، بشتغل على الحشو وبشتغل على السلسلة وبشتغل على الحشو اللي ورا، يعني كل الغرز اللي بتقابلني بشتغل فوقيها غرزة حشو، ما عدا فين بشتغل حشو سلسلة حشو في الاماكن اللي هي بتكون عندي زوايا، اول مكان واخر مكان، والمكان هنا اهو السلسلة دي بشتغل حشو سلسلة حشو، والمكان السلسلة دي بشتغل فوقيها حشو سلسلة حشو. اما كل الفراغات اللي بتقابلني بشتغل فوقيها غرزة حشو. مش هطول عليكم لان السطر الاخير ممكن لو حتى كمان اشتغلتوا فيه كله حشو مش هيكون فيه اي تغيير. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.